أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. إن للمتقين مفازا. إن للمتقين إن للمتقين مفازا. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. حدائق وأعنابا. حدائق وأعنابا. حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا. وكواعب أترابا. وكأسا دهاقا. وكأسا دهاقا. لا يذوق لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يس لا يسمعون لا فيها يسمعون لا يسمعون فيها لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. عطاء حسابا. عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منها خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون وما منها وما بينهما وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. وما بينهما الرحمن لا يملكون منها خطابا. وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. وما بينهما الرحمن لا يملكون من بينهما الرحمن ني نون पे जेर है. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. لا يملكون منه خطابا. لا يملكون منه خطابا. منه خطابا. منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. يوم يقوم يوم يقوم الروح والملائكة صفا. والملائكة صفا मोटा करे. والملائكة صفا. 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 لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. وقال صوابا. وقال صوابا. ये अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. حدائق وأعنابا. كواعب أترابا. وكواعب أترابا. وكأسا دهاقا. وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسم لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. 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 عطاء حسابا. عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. وما بينهما الرحمن
الرحمن لا يملكون منه خطابا منه خطابا. منه خطابا ذلك اليوم يقوم الروح والملائكة صفا. ي- يوم قريب. يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا وقال صوابا. وقال صوابا